السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي محبي فتح حسان وقناة فتح حسان، كيف أنتم وكيف هي الأحوال؟ كل شيء بخير أخوتي، هانيين، أحوال طيبة، كل شيء مزيان، أمور مزيانة. كي دايرة صحيحتكم، عائلتكم، خوتكم، وليداتكم؟ الكل تمام الحمد لله والشكر لله. نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. كنتوحشوكم، ما عرفنا واش كتبادلونا نفس الشعور ولا لا. وقفت على الهضره ديالي وقيله اليوم، ياك قلت لكم راه ديابوليك، راه حمق، قلت لكم ديفيسيل ادي شيفري، قلت لكم ما تغرقوش. والله العظيم الا شميتو البارح بالله ملي بديت كنحلل انا والاخوان وكندخل ونقلب وندير ودير، كيبان لي غد الماء. ايوا ما عندك ما دير، اللي علينا هو اننا ندرناكم وقلنا لكم راه اما غنتخلصوا اما ما غنتخلصوش. فعلا ما تخلصناش. ايوا واش دير؟ راكم شفتوا الرابور كيفاش كان اليوم؟ الرابور كيفاش كان حمق. غادي نشوفوه اونصومبل. الرابور هو هذا، قلت لكم حتى الكوارتي غادي يخلص. عرفتي شحال دار الكوارتي؟ شوف هذيك 12375.30 ضربها في 6 تعطيك تقريبا شي 7 ديال الملايين اللي دار ديزوردر ديال الكوارتي. والديزوردر ديال الكينتي 9653.80 ضربها في 12. راك شتو الا ضربتيها في 12 شحال كتولي تمايا؟ راه تقريبا واحد 12 مليون ديال الديزوردر اللي دار وقيله وما يزيد وكتر. بونيس كات شحال دار؟ 163.40. ايوا تقريبا 38,000 ريال وشي حاجه، ولا 39,000 ريال. بونيس تروا دار تقريبا 500 درهم. ايوا راه الخير اخويا، هذا راه فلوس. ايوا ما كتابش شميناه، ولكن ما قدرناش نلعبوا ضد التيار لان راه كانت عندنا الخمسه ها هي باش تشوفوها هنا. ها 16 كانت عندنا ديجا 16، ها هي كانت عندنا الخمسه، ها هي ضربنا عليها حتى هي وحيدناها، ها هي شتيها. اما لا اله الا الله، بكى من مور الميت خساره. دونك غادي ننتقلوا لغدا ان شاء الله. الكينتي ديال غدا راه كاينين جوج ديال الكينتيات، كاين هذا ديال فيشي مع الوحدة القسمين، وكاين واحد اخر ديال لافال وقيلا غادي يكون في العشيه. اذا كان غيكون معطل شويه ولا هذا راه ممكن نحلوه حتى هو الاخوان ونقراو عليه شويه وهذا ونوجدوه لكم. ديك الساعه غادي ندخلوا ونشوفوا كيفاش دايره الامور ديالو. وكنتمنى الا كان معطل شويه غادي ندير لكم فيديو عليه، ماشي مشكل. ودابا غادي نبداو بهذا اللي غادي يكون بكري ان شاء الله. كاين ديال لو 26/2020 افيشي لاطلي كروسه 2950. كاين الروكيل ديال 25 متر ابارتير من نيميرو 9 هو الاول غادي يروندي 25 متر، يعني حد الويت اللي ما غيرونديوش. كورد ادروات 16 البارطون. غادي يكون قلنا مع الوحده القسمين. الساعه ديالنا ديال المغرب. غادي ندوزو ديريكتومون لو نيميرو 3. هاد الثلاثه هونغر عنده 7 ديال السنوات، ني با ريغولي، ولكن داير 2/2 فهاد التيران هذا وفهاد المسافه هادي. فهاد الباركور هذا قلنا كيكون مزيان ديفيري دي كات، بحال غدا ان شاء الله راه غيكون ديفيري دي كات. كيتفاهم مزيان مع البيلوط ديالو فيدال لان هو لونطرينور ديالو نيت.
دونك هاد العود هذا غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بون بلاص، سيرتو غادي في لا بروميير ليني. غادي ندوزو ديريكتومون نيميرو 6، الرقم 6. هونغر عنده 7 ديال السنوات حتى هو ني با ريغوليي، مي il compte 2/3 sur ce parcours في التيران هذا. غادي اون بروميير لين راكب عليه ابريفار وكيتفاهم هو وياه. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، ونتمناو انه يكون في جيم لي غانيون بلاصي بوركوا با. غادي ندوزو ان شاء الله لو نيميرو 7. هذا هونغر عنده 9 ديال السنوات، حتى هو ني با ريغوليي، دار 3 ديال الكورسات في نفس لا ديستونس في هاد التيران هذا. دار وحده فيهم تبلاصه فيها 1/3. عنده هو ان بون درواتي كيتقن لا دروات و اون بروميير لين، مي المشكل ديالو من 14/1/2020 ما جراش. دونك عنده اون رونطري. لونطرينور ديالو كيقول بانه راه موجود الي بري. الا كان فعلا هكا غادي نحطوه بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا او بور اون سيربريز. غادي ندوزو ديريكتومون لان نوتر كونكيرون، ولكن دابا غادي نخرجو ل 25 متر. نشوفو اللي دايرين 25 متر ابتداء من 9، وغادي نبداو برقم 9 نيت. هذا هونغر عنده 9 سنوات، اكسبيريمونتي 3/3 سور سو باركور، يعني دار 3 ديال الكورسات في هاد التيران هذا. ماشي غير 3 الكورسات اللي داير في هاد التيران، مي دار هو بزاف، ولكن انا كنهضر على الباركور اللي كيهمنا 3/3، يعني دارهم ب3 جابهم ب3. المشكل ديالو لا ميزيك ديالو مضعضعه، يعني ما فيهش الثقه، لا ميزيك ديالو مخربقه. كيكون مزيان ديفيري دي بوستيريور بحال غدا ان شاء الله. قلنا غادي روندي 25 متر. كتعجبو هاد لابيست هادي لان قلنا دايرها بزاف ديال المرات، ولكن في الباركور اللي كيهمنا دار 3 ديال المرات جابهم قلنا ب3. قلنا كتعجبو هاد لابيست هادي. المشكل ديالو هو هاد الروندمون ديال الروكيل ديال 25 متر، راه الا ديباساو تبلاصا مع لي شوفو دو طيط بكري عولو عليه راه غادي يكون في لاريفي، وربما يكون بشي كوطليه زوينه. دونك غادي نحتفظوا به سوا في لا سيليكسيون ديالنا، سوا غنحطوه في لي سيربريز. غادي ندوزو ديريكتومون لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 12. حتى هو هونغر عنده 7 ديال السنوات، ريغوليي مي با تو طافي، يعني نص نص. 5 sur 5 sur ce parcours، يعني 5/5 في هذا الباركور هذا اللي كيهمنا. كيكون مزيان ديفيري دي كات بحال غدا ان شاء الله، مالغري لو هونديكاب دو 25 متر، اون بلاص طون لي 3 ان شاء الله. غادي ندوزو لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 13، رقم 13. هذا هونغر عنده 9 ديال السنوات، طري ريغولي، معمرو دار فيشي، اول مره غيدير فيشي. تورن بيان ادروات، يعني عنده الفيراجات ديال اليمين كيتقنهم. مشكل مع هاد 25 متر دو روكيل ان بو جينون، زعما خربقاتلو شويه لا سيريوزيتي ديالو، مي بلوتو بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا ما عندنا ما نديرو، ما غاديش نقدروا باش كما كنقولوا نعوموا ضد التيار.
دونك غادي ندوزو لو ديرني كونكيرون في سميتو في التحليل ديالنا، اللي هو لو نيميرو 15 اونطريني بار بازير. هاد العود هذا بالهضره اللي كنهضرو حنايا ديالنا حمار، يعني ما ما عنده لا راس لاساس. لا ميزيك ديالو مريضه، ولكن مع بازير ما نعرف، هذاك مسخوط راك ما كتعرفوه، راه كما كنقولوا الحمار كيدخلو الا بغى يدخل. دونك غادي نتيقو في لو باب، وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاصه، غنغامرو به وغادي نحطوه، ما عندنا ما نديرو، حكمت عليها الظروف. دونك الى هنا نكون قد انتهينا من التحليل ديالنا. غادي ندوزو ان شاء الله بالنسبه لحق لابواط نوار. البارح ما عطاتنا والو، الا عطاتنا الطروه بوحدها، دوماج. والبارح عطاتنا 3، والبارحين عطاتنا 4، اليوم عطاتنا 1. الله يجعل البركه، المهم ما خيبتناش. دونك غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا اللي غادي تكون كالاتي: 3 6 12 15 9 7 et 13. 13 et 4. 4 هي الاخرى، 13 et 4. أعيد: لا سيليكسيون ديالنا هي 3 6 12 15 9 7 13 و 4. 4 هي الاخرى. أعيد: 3 6 12 15 9 7 13 و 4. بالنسبة للمفاجأة أو لا سيربريز ديالنا غتكون هي 1 5 1 5 غتكون هي لا سيربريز ديالنا ان شاء الله. بالنسبة ميزامي لابواط نوار، غدا ان شاء الله غادي نعطيوها لكم بكري، لان الكورس غتمشي بكري شويه. غادي نعطيوها لكم قبل لا كورس، هي ولا ديرنيير مينيت، او اذا كانت شي مفاجاه اخرى ان شاء الله، واخا غير في 2 مينيت، لان خص باش يبقى لنا الوقت باش نحلو ان شاء الله، الكورسه ديال العشيه ديال لافال. ربما تكون زوينه ولا هذا، واخا يستافدوا الاخوان غير باللي قسم الله. خواتاتي كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وعلى التشجيع ديالكم، ولي لايك الله يجزيكم بخير. لي لايك. كما كنشكر الاخوان اللي تزادوا معنا جدادين في القناه، كنقول لهم مرحبا بكم وسط خوتكم. والقناه راه ديالكم، قناه الاصدقاء، كما كنقول دائما انا غير واحده منكم. كنتمنى لكم التوفيق، وكنتمنى لخوتي المغاربه داخل وخارج ارض الوطن الصحه والعافيه، واللي مرضين الله يشافيهم، واللي توفاو الله يرحمهم، والله يرفد عنا هذا الوباء. ودعواتكم كالعادة أخوكم فتحي حسان، وما تنسوش لي لايك. الله يجازيكم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله.